9 مواقع زادت متابعين الانستغرام بالمجان وبدون اي مقابل. سيكون بامكانكم ان شاء الله الحصول على الاف المتابعين من خلال هذه المواقع. بس بالاول خلوا لايك، اشتركوا بالقناة وصلوا على الحبيب محمد عليه افضل الصلاة واتم التسليم. واللي يحب يشتري متابعين او لايكات او مشاهدات لاي برنامج، عروض جدا مناسبة وسرعة خيالية، فيتواصلوا على التليجرام ويدلل، ورابط التلي اسفل هذا الفيديو. طيب، الان نبدا بالشرح. تدخلون الى الموقع اللي موجود اسفل هذا الفيديو، الى الرابط راح يظهر بهذا الشكل، فتنزلون بالاسفل مثل ما تشاهدون اصدقاء امامكم. انا مخلي لكم عده مواقع، الاول والثاني والثالث والرابع والى اخره، مثل ما تشاهدون هذا الاخير اللي هو الموقع التاسع. جميع هذه المواقع استخدامها نفس الشيء. طيب، تدخلون الى اي موقع وتسجلون بالموقع على خيار تسجيل الدخول. تسجلون بحساب ما تحتاجونه، مو بحسابكم الاساسي، واذا ما عندكم حسابات راح اترك لكم موقع اسفل الفيديو يعطيكم حسابات انستغرام، تمام. المهم، راح تظهر كل العروض المجانية اللي يقدمها الموقع من متابعين ولايكات وكل شيء. تختارون المتابعين، راح يطلب ال username، تخلون user حساباتكم بهذه الحقل، تمام. فبعدها راح تظهر صورة الحساب بعد الضغط على هذا الخيار، فتخلون العدد وسيكون بإمكانكم الحصول على المتابعين بالمجان وبدون أي مقابل. إن شاء الله سيكون بإمكانكم الحصول على أزيد من 10,000 متابع لو استخدمتم جميع هذه المواقع.